بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلبة المرحلة الرابعة قسم هندسة تقنيات المكائن والمعدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في درس جديد في مادة مكائن ومعدات استصلاح الأراضي Soil Reclamation Machines and Equipment. فأهلا وسهلا بكم. إذن شباب، صار عندنا 4 عوامل مؤثرة في احتساب إنتاجية البلدوزر. العوامل هي معامل الانتفاخ التربة نتيجة الإثارة اللي هو bloating of soil particles as a result of agitation، ومعامل الوقت time factor، وزمن دورة الواحدة one operation cycle time، وسعة الجرافة الدوزر capacity. راح ناخذ مثال نوضح به كيف نحسب سعة الجرافة أو إنتاجية البلدوزر. Example, estimate the productivity of a bulldozer has the following specifications. قدر estimate إنتاجية بلدوزر له المواصفات التالية and works under the following conditions، ويعمل تحت الظروف التالية. 1. The soil is clay. أولا التربة طينية. من نعرف التربة طينية راح نقدر نعرف معامل الانتفاخ مال التربة من الجدول رقم 1، ونقدر نعرف قيمة Y عمود نحسب الإكس زين، ونقدر نعرف قيمة الزاوية ثيتا زين. رقم 2 the transmission distance is 50 meter on leveling ground. مسافة النقل هي 50 متر على أرض مستوية. Number 3 the pushing speed is 3 km per hour. The return speed is 7 km per hour and the fixed time is 0.5 minute for each one cycle. سرعة الدفع، يعني سرعة دفع التربة هي 3 كم بالساعة، وسرعة الرجوع بعد التفريغ إلى بداية خط العمل هي 7 كم بالساعة. والزمن الثابت اللي هو مستهلك في عملية تغيير السرعة في الدوران وغيرها هو نص دقيقة 0.5 minute كل دورة طبعا. The dimensions of the dozer are 3 meter wide and 1 meter height. أبعاد الجرافة هي 3 متر عرض وارتفاعها 1 متر. طيب إذا ما أعطيت في السؤال، يعني إذا أعطيت dimensions مثلا قلنا 3 في 1، كيف راح تعرف أنه ياه العرض وياه الارتفاع؟ هنا دائما ارتفاع السلاح هو أقل من العرض، دائما عرض السلاح هو الكبير وارتفاع السلاح هو الرقم الصغير دائما. فالدبليو هو 3 هنا، والواي قيمتها 1 الارتفاع مال التربة أو ارتفاع الجرافة نفس الشيء هنا زين. 5 the time factor is 50 minutes per hour. معامل الوقت هو 50 دقيقة في الساعة، وقلنا احنا معامل الوقت إذا كان بالدوزر مسرف 50 دقيقة وإذا كان بالدوزر مدولب 45 دقيقة. طيب إذا ما أعطي بالسؤال معامل الوقت كم دقيقة تشتغل البلدوزر، ياخذ الطالب هذا المعامل، لازم ياخذه يدخل بالحسابات، لأن احنا ما نشتغل 60 دقيقة، ماكو عمل 60 دقيقة، كاستراحات توقفات إصلاحات كذا، فيضيع من الوقت. إذا ما أعطي بالسؤال فيؤخذ على أساس نوع الماكنة. أنا ما انطيتكم إياه بالسؤال النوع الماكنة. إذا قلت لك نوع الماكنة كراولر بلدوزر working in sandy clay sandy soil، إذا قلت لك بلدوزر مسرف يعمل على تربة رملية، فأنت عرفت أنه نوع البلدوزر هو مسرف، إذن معامل الوقت مالته 50 دقيقة. إذا قلت لك ويلد بلدوزر مدولب، إذن معامل الوقت 45 بدون ما أعطيك إياه بالسؤال. واضح؟ إن شاء الله واضح. إذن نرجع نشرحها. إذا لم يعطى معامل الوقت في السؤال، فنروح نشوف نوع البلدوزر شنو بالسؤال. هل هو مدولب ويلد بلدوزر ناخذه 45 دقيقة، هل هو بلدوزر مسرف كراولر بلدوزر ناخذه 50 دقيقة. طيب إذا ما أعطي أيضا
نوع البلدوزر، ما قلت لك بلدوزر كراولر أو ويلد بلدوزر، لا هو بلدوزر مسرفة، لا هو بلدوزر بلدوزر working in ساندي سويل، بلدوزر يعمل على تربة رملية. وما انطيتك بالسؤال معامل الوقت، هنا راح تاخذ الرقم على أساس أنه يكون البلدوزر مسرف وليس مدولب. ليش؟ لأن الغالبية العظمى أكثر من 90% من البلدوزرات تقريبا المستخدمة في العالم هي بلدوزرات مسرفة، لذلك تكون عندنا القيمة مالت هذا الرقم تكون 50 minute per hour إذا لم تعطى في السؤال ولم يعطى نوع البلدوزر، بسبب أن غالبية البلدوزرات المستخدمة حول العالم هي بلدوزرات مسرفة وليست مدولبة. Solution، حل المثال. From table 1 we find that the plot correction factor for clay soil is 0.83. نرجع للجدول رقم 1 مال معامل إثارة التربة، ونحسب نطلع من عنده معامل انتفاخ التربة الطينية اللي هو 0.83. هسه من نريد نجي نحسب الإنتاجية. شلون نحسبها؟ عندنا عاملين مهمين على مود نقدر نحسب الإنتاجية. إنتاجية متقاس متر مكعب على ساعة. إذا عندنا المتر المكعب لازم نعرف سعات كيلة البلدوزر على مود نعرف كم متر مكعب. زين، والساعة إذا وقت، ونحتاج نعرف وقت إنجاز العمل، كل دورة وحدة إيش قد تستهلك من عندنا وقت، وبعدين راح نقدر نحسب كم ساعة بالساعة كم عندنا قد راح تدفع كيلة البلدوزر هالقد متر مكعب. زين، إذا وقت وسعة، وقت العمل وسعة الكيلة. وقت العمل شلون نحسبه؟ احنا عندنا بالسؤال او عندنا بالحساب انه عندنا زمنين، زمن ثابت وزمن متغير. الزمن الثابت اعطي بالسؤال اللي هو 0.5 minute، الزمن الثابت اعطي بالسؤال اللي هو 0.5 minute، نصف دقيقة. طيب الزمن المتغير الثاني يشمل زمنين، زمن نقل التربة يعني من مكان قشط التربة ودفعها إلى نهاية خط العمل، وزمن الرجوع، زمن العودة من مكان التفريغ إلى بداية خط العمل. شلون راح نحسب ذن الزمنين؟ زمن النقل وزمن الرجوع اللي هنا مثلا الزمن المتغير، ومن بعد ما نحسبهن راح نجي نضيف لهن الزمن الثابت على مود يطلع عندنا زمن دورة تشغيل واحدة. ماشي، راح نتعرف أول شيء على transporting time، زمن النقل، زمن دفع التربة من مكان القشط أو دفع التربة إلى نهاية خط العمل، نرمز لها بالتي 1. شو تساوي؟ مسافة، زمن يساوي المسافة على السرعة. مسافة النقل هي 50 طبعا، ومسافة الرجوع أيضا هي 50 متساوية. مسافة النقل 50 متر، إذن 50 على سرعة النقل بالسؤال هي 3 كيلومتر بالساعة، ف50 على 3، 50 على 3. طيب المسافة بالمتر والسرعة بالكيلومتر، لازم نحول هسه هنا، نحول الأفضل إنه نحول السرعة من 3 كيلومتر نضربها في 1000، فعلى مود يطلع لنا 3000 متر بالساعة. طيب فتصير 50 على 3 في 1000. زين، هنا عندي السرعة بالساعة وأنا أريد أحولها للدقيقة، فش أسوي؟ أخلي بالبسط أضرب 50 في 60 على مود أحولها إلى الزمن من ساعة إلى دقيقة، فتصير المعادلة عندي 50 في 60 على 3 في 1000 ويساوي 1 minute. إذن زمن النقل هو دقيقة واحدة. الآن عندي زمن الرجوع بنفس الطريقة، المسافة على السرعة، مسافة نفسها هي 50 متر مقسومة على سرعة الرجوع، عندي سرعة الرجوع 7 كيلومتر بالساعة، وأيضا نضرب البسط في 60 على مود تحويل الزمن من ساعة إلى دقيقة، ونضرب المقام في 1000 على مود
نحول المسافة، وحدة المسافة من كيلومتر إلى متر، فيطلع عندي زمن الرجوع هو 0.429 منت، زين، أو 0.43 منت اللي هو زمن الرجوع. صار عندي زمن النقل وزمن الرجوع. طيب زمن الثابت عندي موجود، فنجمع ذني 3 أزمنة، زمن النقل، زمن الرجوع، زمن الثابت، يطلع لنا عندنا زمن دورة واحدة للعمل. التي توتال يساوي 1 بلس 0.4289 بلس 0.5 ويساوي 1.929 منت. هذا يمثل زمن دورة واحدة. طيب طلع عندي الدورة الواحدة تأخذ حوالي دقيقتين، ماشي، 1.9 كذا، زين. إذن كم دورة عندي بالساعة؟ الساعة الوحدة البلدوزر راح يسوي كم دورة عمل يتم بها؟ فنحسبها بالمعادلة ان اي واي يساوي الزمن 50 وليس 60، قلنا ماكو ساعة عمل 60 دقيقة، 50 دقيقة مقسومة على زمن الدورة الواحدة اللي هو 1.929 ويساوي 25.92. هذا يمثل عدد الدورات في الساعة الواحدة. إذن عرفنا عدد الدورات في الساعة الواحدة. زين، الآن نحتاج أنه نعرف سعة كيلة البلدوزر، إيش قد السعة، فنحسبها بالقانون اللي عندنا اللي هو VS يساوي W في X تربيع في باي على في ثيتا على 360 اللي أخذناه قبل شوية. والمعادلة راح تكون عند ال W عرض السلاح مال البلدوزر 3 متر محطوط بالسؤال، في الإكس تربيع نحطها بين قوسين لأنه الإكس هي قيمتها 1.67 في واي، يعني 1.67 في قيمة واي. قيمة واي بالسؤال اللي هو ارتفاع سلاح البلدوزر كيلة 1 متر، نضرب 1.67 في 1 وبعدين نربعها، الناتج نسوي تربيع. هاي مهمة العملية عن تسلسل العمليات ما يتخربط عندنا. في 3.14 في قيمة الزاوية 33 تربط هنا قيمة الثيتا مقسوم على 360 يطلع عندي الناتج سعة الكيلة هي 2.4 سعة الكيلة انها تدفع لي 2 متر مكعب من التربة. ولكن هذه ليست سعة فعلية. السعة الفعلية على مود نحسبها لازم نضرب في معامل انتفاخ التربة اللي طلعناه من الجدول رقم 1. الناتج إذن هنا شو نسوي؟ نضربه في معامل انتفاخ 2.4 في 0.83 ويكون الناتج 2 كيوبيك متر، 2 متر مكعب، اللي هو هنا راح تكون السعة الحقيقية للتربة المقطوعة أو الحجم الفعلي للتربة المقطوعة. خلاص طلع عندي المتر مكعب، كم متر مكعب تدفع الجرافة حقيقي في الدورة الواحدة. زين، وعندي كم دورة انه تنجزها في الساعة، نضرب الرقمين واحد في الاخ وراح تطلع عندي انتاجية البلدوزر. فنضرب 2 في 25.92% وتكون الانتاجية عندي 51.84 متر مكعب في الساعة الواحدة. بهذه الطريقة تحسب إنتاجية البلدوزر. وشكرا لكم. أعزائي الطلبة، في نهاية هذه المحاضرة شكرا لحسن إصغائكم، مع تمنياتي لكم بالموفقية والنجاح دائم.